انا جيت اليوم و ملي فتح هذا المطار c'est la première fois، وحاجه مليحة بزاف، même la sécurité ولا الشرطة ولا، وهنا كي في القمه في كاع les Algériens، كاع الامة العربية وامه محمد صلى الله عليه وسلم. عيد مبارك، والله يجيب الخير لبلادنا ان شاء الله. عيدكم الصحة لهنا. Non، يعطيهم الصحة، قلت له l'accueil chaleureux، يعطيهم الصحة، et monsieur toujours très accueillant، et je l'ai dit à Toulouse، الحمد لله، notre pays magnifique، les Algériens je les adore، 1 2 3 vive Algérie. يعطيكم الصحة وعيدكم الصحة ولنا. جينا نعيدوا في الجزائر parce que النار كلاتنا، لا غالب النار كلاتنا. جينا نعيدوا مع الحباب، مع الخاوه، مع ولاد الخاوه، مع ولاد الاخت، la famille. الحمد لله يا ربي، ولاد الجزائر كاملين ولادنا وحبابنا وخاوتنا وكلش.